يمه باكر لازم اخذك للطبيب، لو اعرف ابوك وادبر فلوس المهم اخذك. ما له داعي يمه، ليش تذب فلوس علي؟ الطبيب كل شيء ما يسوي. يمه لا تقولي لي كل شيء ما يسوي، هو قال لي اذا تجي ونسوي العملية تصير زينة واحسن من قبل. يمه هاي انا اخر ايامي، حرامات تتعب وتتبهذل من وراي، عوفني اموت. يمه من عمره على عمرك لا تحكين هيك، والله ما حد مصبرني على هاي الدنيا غيرك. اذا باب ابن ادم انسد فباب الله ما ينسد. ان شاء الله باكر اقدر ادبر الفلوس واقدر اعالجك وارجعك احسن من قبل، واوعدك اوديك البيت الله تحجين. لا تبكي يمه، انت هواية تعبت وتبهذلت وياي وما شفت كل شيء من حياتك، صرت اني عالة عليك. يمه انا اصلا ما جاي ابكي يمه، هاي عيوني جاي تحرقني، وانت مو عالة، انت الخير والبركة، انت كل شيء بالدنيا. يمه انت تعبت وتبهذلت هواية وبعت سيارتك وما حد يرضى يشغلك لان ما تقدر تعوفني. اذا الله يحبني خلي ياخذ امانته حتى تقدر انت تعيش وتشوف حياتك. اسم الله عليك يمه، قول يا الله وشربوا علاجك ومن بعد العسر يسر.